وعلى مشاكل الغد وعلى المونوي اللي تعيش فيها الغد وعلى اللي بينوا لنا هاد الفكره هذه حول الحياه في الغد. Alors bon, بالنسبه انا غادي وي ساج انا جو فوا با سي دي تروك درول يلا غير وي شافتو شافوا بداو كيهضروا لا بالرغم من الجميع ما كتهضرش يقدروا زعما يعيشوا. بالمناسبة غير باش نتابليغ ان بتي بو دور راه لو في بانه مثلا تلميذ تيهضر على موضوع العقده الدارجه ديالنا الا كنتي تفهم ما غتضحكش على شي حاجه اللي هي عاديه في الحياه بغا تشوف ديك الضحكاش هذيك راه عندك عقده في حياتك كتبقى بحال هكا دونك عالجها. اوكي الحياة أو التكنولوجيا كان لها تأثير باش تتبعد الناس على بعضياتها. التكنولوجيا وغادي نرجعوا دائما للتلفازة قبل المرحلة ديال السبعينات هي تتبعد بحيث الآن كاينين وانتم يمكن تعيشوا هذه المرحلة ملي تدخل للدار يمكن تطلع لبيتك وتمشي للانترنت باغ اكزومبل او تمشي عندك بغيتي تشوف فيلم سور طون بيسي ديالو بخصوص ديال التكنولوجيا. ولاو الانسان قبل كان تيتلاقى باش يهضر وليتي الانسان تتسول على باغ تليفون وهذاك التقارب اللي درت مع التليفون معاه سي اون بلان سا. اول حاجه باش نقول لكم لانكم نتوما تنظن يافي دو بروي دونك ما كنتوش تسمعوا شنو كان واقع. هذاك السيد راه ماشي من المدينه راه جا من مدينه صغيره ان بتي باتلان باش غيخدم لا في اون غوز كاينه في لي غروند فيل. الوغ سي اوت شوز دونك تيمشي هو تيلقى راسو بانه ايزولي على لو موند. تيدخل واحد الناس غادي بحال دي روبو في لو تران في المشي حتى واحد ما تيتلف نيا غوش نيا دغوات الخدمه شاكان كاع الناس اللي حداك شكون اللي كان قبل قال بانه كان خاصو يزوم معاهم. الحاجه الوحيده اللي شاف هو تيشوف بجوجهم ils ont besoin de quelqu'un dans la vie. Donc هو c'était dans la subconscience ديالو. alors اول حاجه الطريقه ديال كيفاش النظرات كيفاش تكون كانت النظرات بحال ماشي من حقه يشوف بالخصوص. هنا يمكن لك تهضر مع شي او يمكن لك تشوف شي واحد يقول لك علاش تشوف حتى اللي باغي يدرس معاك ديريكتومون مي سينون تو بو ريغارد في ذاك العالم. نو لا كولتور تتحرك بالكلام مع الناس اللي ما تتعرفش وتتحرك تشوف حتى الناس اللي ما تتعرفش. وإلا شفتي بانه في لو تران وفي لي اسكالي اترافير لا ريبيتيسيون لو سينياس المخرج اعتمد تقنيه لا ريبيتيسيون les trucs qui ne se changent pas. Même la photocopie. هذيك لا photocopie à votre avis علاش دارت؟ وهنا علاش pour une idée. Donc la photocopieuse ça ملا donc technologie راه هي مسلطينا على la photocopieuse. Ça d'un côté. De l'autre côté la vie est longue. Dès que la répétition et la répétition est longue. Elle est contrôlée par la technologie. Mais après, il n'avait pas le droit. Take a photo. Take a photo, c'est une insulte. حنا بالدارجه نقولوا شنو بغيتي تصورتي تنقولها بهذيك الطريقه هما ما غاديش يقول لك تقول لك تيك فوتو. ولا حتى ديك لا ريبيتيسيون واحد الديناميكيه ما بقاتش ريبيتيسيون بالسربه تيجري دونك il y avait une vie. إذا خرج من العالم ديال الروبوتيزم الى عالم الانسان اللي تيحس اللي عنده واحد الهدف الى غير الى غير. دونك سا كومونس تصدير في المشهد الثاني استعمل لا فوتوكوبيوز. استخدمنا لا فوتوكوبي مره ثانيه سيتي سكسيسيف سا دور دو لينيرجي
Et c'était quoi? C'était happy face. It was happy face. واحد le côté positif énergétique. إذا حتى il y avait un problème. فالبروموسيون هذيك اكت 1 الفصل الاول الفصل الثاني والفصل الثالث. الاكت 1 عنده اون ديفينيسيون. اكت 2 الاكت 3. اذا شكون هي الشخصيه؟ اش تدير هذه الشخصيه؟ كيفاش تتعيش هذه الشخصيه؟ دونك تيطرح لنا واحد العالم. مثلا تقدر واحد الشخصيه عاديه يعطينا ديك الشخصيه، وفي غالب الاحيان الشخصيه تدخل في ان كونفلي، في صراع، في مشاكل. دونك لاكت النهايه ديال لاكت 2 هو المرحله اللي با لو كا. رجعنا عاوتاني لهذاك نفس لاكت اللي كان تيدير المره الاولى ولا تيديرهم ابخي. سافيدير في الغياب الجمهور بغا يشوف هذا لو كوبل اي سو ريونيس، بغا ان ميراكل سكون ابل دون لو سينما. السيده بان خدات واحد لا بروموسيون وخدات بوست اعلى، داوها الطابق الاعلى. I was watching you first. دور ديال جايسون.